حضري معايا هاد الصابلي للعيد اللي كيجي رائع وناجح 100% واسهل منه ما كاينش، والحجم ديالو كما كتشوفوا كيبقى كما هو، والمذاق يا سلام. عندي هنايا 250 غرام ديال الزبدة مارغرين، غادي نضيف لها 250 غرام ديال سكر صقيل اي سكر glacé، ورشيشه ديال المليحه. غادي نخدمهم مزيان كما كتشوفوا حتى كيوليو لي بحال ال pommade، وكنضيف ملعقة صغيرة ديال الكراميل، نكهة الكراميل تقدروا تعوضوها بال vanille، وضفت نصف كاس ديال الزيت. كنخلط مزيان وكنزيد زوج ديال البيضات بحرارة المطبخ. كنخلط مزيان هذوك المكونات مع بعضياتها ونضيف الدقيق على حسب الخليط حتى كيتجمع ليا. خدا لي هنا 900 غرام، وهادو هما ال cercle اللي غادي نخدم بهم هاد الكاطو ديالي. هنايا من بعد ما سرحت العجينة كما تشوفوا في زوج ديال البلاستيكات باش ما تلصقش وتجيني ساهله في الخدمة. هنايا كنوريكم الشكل اللي خدمت، وهنا من بعد ما طيبته ما تحمروش بزاف، ومهم كيجي مدهن.